أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. أيوب إذ نادى فاستجبنا له سبحان الله. فاستجبنا له فكشفنا فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم. بارك الله في عمرك وحياتك. رحمة من عندنا، رحمة من عندنا وذكرى وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصادقين. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. سبحان الله سبحان الله. فظن أن لن نقدر عليه
فنادى في الظلمات أن لا حياك الله. حياك الله. مصري خالد الله. فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك لا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दुआएं कीजिए अल्लाह जज़ा खैर अता फरमाए आमीन अल्लाह जिक्र فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله पढ़िए भाई सुभान अल्लाह وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर। रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन फस्तजबना فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه فاستجبنا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا إن هذه أمتكم أمة واحدة
सुभान अल्लाह माशाअल्लाह وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه ما شاء الله فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون सुभान अल्लाह माशाअल्लाह كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون صدق الله العظيم सुभान अल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह